أردت أن أزرع زهرة، فذهبت إلى المزارع لأسأله، فقال لي: نحفر حفرة في التربة. أنا أحب نبتتي لأنها لونها الأصفر مع البرتقالي، وأنا أحب هذه نبتتي وأنا أحبها، لونها بنفسجي وهي كبيرة ولديها هذه الأوراق. السلام عليكم، هذه النبتة إنها جدا جميلة ولديها هنا نبتة صغيرة. السلام عليكم، هذه نبتتي ويجب أن علينا أن نعتني بالنباتات من حولنا لكي نعيش حياة مليئة بالألوان والجمال. نباتات جميلة ولازم المزرعة.